اليوم تشوف مشجعين حاضرين على قلتهم المشجعين العراقيين، لكن حاضرين تأزرون المنتخب الوطني. توقعاتكم للمباراة، شلون تشوفون الاجواء؟ والله اول شيء نبدي، الاجواء جميلة جدا، واحنا هاي مو اول مرة طبعا هنا اجينا بكاس اسيا، وهالمرة هم رغم الجمهور انه قليل هالمرة وهو هذا شيء مؤسف، بس احنا اجينا من السويد القطر. شنو توقعاتكم للمباراة؟ اليوم التوقعات ان شاء الله الفوز عراقي، وان شاء الله 2-0. تغطيه كلش حلوة ما شاء الله، يعني بصراحة غطيتوا يعني كل شيء الى الان، وان شاء الله باذن الله الفوز من نصيب العراق. انت من وين تشجعين المنتخب العراقي؟ اني والله باكستانيه، بس كلش احب العراق، اروح فدوى اني للعراق. يعني وصراحة تفاجات لانه البارحة كنت بسوق واقف ما شفت هواي عراقيين، بس هسه دا اشوف العراقيين يعني موجودين لسه، يعني بعد وقت. وبالنسبة للتوقعات يعني هو الفريق مو الفريق الاول مثل ما تعرفون، واكو غيابات، بالذات ماركو هسه همنا راح، الله كريم. يعني اهم شيء البداية الطيبة، لانه بقية الفرق ترى احنا مثل ما شفنا بالمجموعات الثانية ماكو فريق سهل، كل الفرق صعبة.